Salam, notre exercice de l'économie industrielle. Je suis partie de pratique. Je suis directement l'exercice 1. Donc, كما كتشوفوا l'exercice اللي عندنا ديال prof ناصري ويا l'examen يكون 2016 janvier. Donc غنمشيو partie pratique. هذا PK كتسمى donc le prix, les prix égal à P. Donc عندنا le prix هو 100 moins K. هاد K شنو فيها؟ عندنا deux entreprises بعد اللي غنديرو الحساب ديالو. Les deux entreprises ont des fonctions en coût différents. Le coût total 1 et le coût total 2 désignent le coût total à court terme de l'entreprise, respectivement de l'entreprise 2. Donc, بالنسبة à la quantité égale à la quantité 1 plus quantité 2. هذا هي la quantité اللي كاينه. Donc هادشي تقال البري. دونك ناخدو الكو توتال. الكو توتال 1 ديال الشركة الأولى والكو توتال 2 ديال الشركة زائد 500 نسير. كو توتال 2 تقال 20 هادي 2 يعني غير الكونتيتي 2 هما عطينا لينا بحدا. دونك اش غنمشيو نديرو؟ اول حاجه كنحسبو pour l'entreprise. La question est donner la fonction de réaction de deux entreprises 1 ou 2. Donc غنمشيو نحسبو pour l'entreprise 1. Pour l'entreprise 1 شنو عندنا في l'entreprise 1؟ دونك عندنا اول حاجه كنعرفوها كاملين le profit. شنو égal à quoi le profit؟ égal à les recettes totales المداخيل كامله moins le coût total. دونك هنا كنحسبو غير l'entreprise 1. دونك خصنا نحدو دونك باردون. دونك بعدا le recette totale égal à quoi le recette totale هو le prix fois la quantité. دونك هنا إلا quantité عندنا quantité 1 هي تنقلبو على هنا. دونك غنعاودو نرجعو للبروفي باردون باش نبين. profit 1. donc كما قلنا هادي البري فوا لا كونتيتي. دونك غادا نديرو سي توتال هي البري فوا لا كونتيتي. دونك لو بري فوا لا كونتيتي موان كو توتال. دونك غنبدا نعوض كل حاجه نديرو غير عمليه تعويض. دونك لو بروفي انا غنمشي ايطاب باغ ايطاب واخا نطول باش كلشي يفهم. دونك لو بري ديجا عندنا ها هو quantité 1 plus quantité 2 نحطها هكايا. هذا كامل لو بري. ندير الاقواس حيت هذا لو بري راه مضروب في الكونتيتي. كاع داكشي اللي في كونتيتي تا هو راه تيتحط. دونك الكونتيتي عطاوها لينا ما عندناش كونتيتي. دونك نحطوها بحال هكاك كي باردون. دونك ها هو quantité fois pardon le prix fois la quantité. et de l'UEFI. donc quantité fois le prix moins هادو طبعا بعضياتهم. دونك هادشي كامل باش ماشي يدخل هادشي كامل موان الكو توتال ديما يكون الاقواس كو. المهم ردوا البال مع الاقواس حيت لا مشيتو غلطتو في الاقواس راه غادي يمشي لكم الحساب.
هادشي بحال هكا كيدار. دونك دابا غنبداو عملية النشر. نبداو نشرو خلا. دونك 100 هادي نشرو مع هادي، هادي نشرو مع هادي، غتدخل على موا او كاري، حيت هادي بحال هادي. دونك هادي راه الموا دخلت هنا. دونك الموا حيت حيدنا القوس غتدخل هنا موا. دونك المهم هادي فضينا معاها، هادي غندخلو على نحيدو القوس. دونك غادي تبدلو لي سين، ردو البال مع لي سيدا. دونك صافي. دونك نمشي الحساب، هادي عندها نفس كي ان كي ان. دونك غادا نقصها منها تولى 90 كي ان، و لا ريست elle va rester telle qu'elle est. Donc moi دونك غادا نمشيو دابا العمليه بعد دابا نخرجوا فيها، غتستوب علينا بحال هكا. دونك غادا نمشيو ماكسيميزي لو بروفي. غادا نديرو الاشتقاق او ماكسيميزي لو بروفي. كيفاش ماكسيميزي لو بروفي؟ ماكسيميزي لو بروفي بدلالة Q1. بروفي دلالة Q1 تيكالا 0. دونك بالنسبة لهادي في الاشتقاق اشنو غادي يمشي؟ غتمشي Q1 الا كان عندنا شي رقم مع داك اللي بحال اكس ولا كتمشي لاكس. دونك كتبقى لينا 90 ناقص الا كان الكاري كيطلع كتولي 2. اللي ما عندوش مع الشقاق بزاف غير يحاول انه يفهم هادشي، هذا هو اللي اغلبيه كيخدموا به. دونك هادي اش قلنا كيبقى ديما العدد اللي مع المشتق، بحال دابا هذا وهذا غادا غيطير اللي مديرين الشقاق ديالو بالزيرو، غيبقى لينا هذا. دونك هذا غادا نحيدو كي ان وغتبقى لينا كي 2، وهذا العدد غيخرج بالزيرو. اي عدد شقينا غادي يولى زيرو. دونك ما سنقلبو على كي ان. دونك ناخدو 90 موان كي 2، وهنا هادي غنقلبو هاد الطرف الاخر غتولي 2. هادي تام الاشاره راه تبدلات. دونك هادي اش كتساوي كي ان 49 موان هادي بلا ما تسول ميجات. دونك غير داك الجوج هبطناها هنا، فين هبطناها هنايا هادي تقسمت على ولا 45 وبقات تحت من هادي. دونك غتولى حيت هذا ماشي عدد ما عندناش كي غنديرو ليه. دونك كي هادشي اللي كتستعمل. غادا نمشيو نفس لا ميثود غنديرو على دوزيام اونتربريز. دونك غادا ناخدو l'entreprise, pardon, pour l'entreprise 2. Encore profit de, je savais, recette totale moins le coût total de. Donc, le profit égale le prix fois la quantité et la quantité, bien sûr, quantité 2. Donc, le profit, le prix, je n'ai fait, est 900 moins
ردوا البال. الأقواس ثم الأقواس. هذا كامل كنضربوه في الكونتيتي دو باردون، حيت دابا حنا في لونتربريز دو. موا شنو وهذا؟ هادي راه كانت عندنا، درجناها من المعطيات، اليوم جبناها طاحتنا من الوحي ولا شي حاجه. ها هي والكونتيتي دو، ها هي 20 كي 2 بلس 50. المهم انا نخلي باش يبقى يبان لكم ليكزام هكا مزيان. دونك اقواس دابا كون ما درتش القوس غير يبقى لي هذا بحال هكا، والاشاره تاخذها غير هادي والحساب يخرج ليا فالص. دونك دابا غنبدا نشر 100 كي 2 كي 1 كي 1 مضروبة في كي 2 موا حيت السين تبدل، جوج وي باردون كي 2 أس 2 موا 20 كي 2 بلس. واللي عجبو الفيديو ما ينساش يبارطاجيه مع الدراري. باردون دونك دابا غنحسب كيما كتشوفوا. هادشي مقدرش نحسبو الصوف عندنا هادي اللي عندهم ميم سين، دونك تيكال 80 كي 2 غنمشيو نديرو ماكسيميزاسيون دو بروفي بدلالة كي 2 on maximiser. Donc là je pense ساهل l'exercice sauf خاصكم تحلو شويه داك الدماغ. ماكسيميزاسيون دو بروفي باش ماكسيميز تيكالا زيرو. سمحوا لي. المهم هاد ليكواسيون هادي غندير لها الشقاق. دونك كيما قلت لكم غدير هادي تبقى 100، هادي نشوفو تبقى كي 1 كيما قلت لكم. هادي غتمشي كتبقى اللي معها حيت دايرين بدلالة كي 2. دونك هادي غادا ترجع ديما الكاري كينزل كي ولا موا باردون مشيت كنشق بهادي. ها هي دونك كتبان 80 نفس الحاجه 80. هنايا هادي دونك هادي نفس الحاجه وهادي موا كما قلت لكم 50. اي عدد كان عندنا غادي يرجع في الشقاق بالزيرو. دونك نخرجوا هادي اش كتساوي 80 موا وهادي اللي كنقلبوا عليها جوج. دونك كي 2 اش كتساوي 80 على قسمناها على جوج غتعطينا 40 و كي 1 على قسمناها على جوج غتبقى هي كي 1. علاش كنكتبو سي لا فونكسيون. داكوغ سي لا فونكسيون دو رياكسيون بالنسبه الاولى لا بالنسبه الثانيه. دابا غنمشيو لا كيسيون الثانيه. كيما كتشوفوا هنا calculer la quantité K1 ou Q2 des deux entreprises, un ou deux qui maximisaient leur profit. Donc هذا السؤال الاولاني اللي خدمنا دابا.
كاميرا. دونك مزيان. دونك دابا غنمشيو للسؤال الثاني اللي قالوا لينا بالنسبه للكونتيتي. L'entreprise 1. On remplace Q2. On remplace Q2. Pardon, Q2. بالنسبة l'entreprise 1. On remplace. يعني عندنا Q2 كاينة في l'équation. Q2 par sa valeur. باش ناخدو la valeur. إلا عندنا الأرقام ميبقاوش عندنا ديك Q2 هداك. Donc la fonction de réaction. De réaction. نمشيو ل Q2. شحال Q1 شحال خرجت لينا Q1. Q1 خرجت لينا 45 موان واحد على جوج. هاد واحد غير غومبلاسيت بها Q1 حيت Q1 حيت غادا تضرب غتولي بحال فوق منها. دونك هي و Q2 شنو خرجات. ها هي Q2. دابا هادي هي Q2 غومبلاسيوها بها باش تعطينا هادي. غنبين لكم انا مزيان باش تفهموها. ها هي Q1. دونك هادي هي ليكواسيون اللي خرجت لينا. هادي هي Q2. نبسطوها مزيان باش كلشي يفهمها. Q1 45 ياك موان عندها هادي 40 مقسومة على جوج. 40 كنحطو على جوج غتعطينا هي 20 ديريكتومون موان Q1 على جوج. باردون راه كاين هنا الضرب. دونك كتولي Q1 على 4 حيت هادي دايره لي في الضرب. اللي مفهمش 4 منين جات راه كاين اقواس هنا. راه ضربنا هذا في هذا. هادي راه Q1 تكتبها 91 راه Q1. المهم نمشيو هذا نقصو من هذا غيعطينا 25 موان Q1 على 4 وهادي Q1. دونك اش غادا نديرو. غادا نخليها نقرب ونشقلب. دابا غادا نمشيو هاد Q1 هي راه هي هادي بحال هكا كتسمى نورمالمون. دونك غادا نمشيو واحد الغلط درتو بسيط هو قلت لكم لي سين الا مشاو للاقواس راه كيمشيو لي سين. دونك موا وهنا دخلت المو وما بدلتش لنا اشاره. دونك ردوا البال فهادشي. دونك غادا هادي ردها الطرف الاخر غتولي هي واحد موا على 4 ديكالا 25. دابا بحال هاد واحد غنحيد منها الربع ديالها غتولي عندنا هي 0.75 Q1 25 ديكالا 25. دونك غادا ناخدو Q1 وغادا تولي عندنا 25 على 0.75. غناخدو كالكولاتريس وغنشوفو شنو غيخرج. 25 مقسومة على 33.33. دونك هذه هي لا فالور ديال Q1. دابا بالنسبه لا كونتيتي 2 بالنسبه لونتربريز الاخرى سا فاسيليتي لي شوز. علاش؟ حيت عندنا محسوبه ما نديروش نفس لا ميثود. اون رومبلاس عاوتاني اون رومبلاس
Donc on remplace Q1 par sa valeur. Dans la fonction de réaction. De l'entreprise. Q2 ايش كتساوي 40 moins هادي هي Q2 وها بلاتي. دونك Q1 شنو كتساوي Q2 كتساوي 40 moins Q1 خرجت لينا هي 33 على 2. دونك هادي هي لا ريزولتا اللي حسبناها بكالكولاتريس quantité 2. حسبنا calculatrice, on va arrêter jusqu'à ce niveau là et la quantité maximisation de profit بقى السؤال تالت. دونك نكملوش لكم دابا، انا غندير لي فيديو بوحدو ونعاود نكملو. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش بارطاجيوه مع صحابكم.